السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أحمد الحكم في الحلقة الثانية من كيف تصبح روبوت. طبعا تكلمنا المرة اللي فاتت عن انه الواحد عشان يقدر يصير روبوت الخطوة الأولى انه لازم يفهم جوانب الحياة، لازم تفهم ايش هي الجوانب اللي تتعلق في حياتك كاملة علشان تقدر تطور كل واحدة على حدة. وتكلمنا وقلنا انه اول حاجة ان شاء الله راح نتكلم عنها في هذه السلسلة هي راح تكون عن التعليم الذاتي، واللي لها علاقة في الارتفيشال انتليجنس اللي هو الذكاء الصناعي. طيب اول حاجة لازم تتعلموها انه ايش هو التعليم الذاتي، اللي هو اللي يدخل في الارتفيشال انتليجنس في الذكاء الصناعي. طيب زي ما انتم عارفين طبعا الكمبيوتر هو ما يقرأ غير 1 و0، يس اور نو، بس ما عنده 1 2 3 4 5، عنده 1 أو 2 اللي هو 0 أو 1 فقط. علشان يقدر يوصل للقرار المناسب ويقدر يحلل البيانات لازم يعتمد على خوارزمية معينة تعتمد على يس اور نو فقط. في الذكاء الصناعي يوجد خوارزمية كبيرة جدا تتألف من عناصر وعوامل كثيرة مرة، يكون عندها مخزن معلومات يسموها قاعدة البيانات. مخزن المعلومات هذا تأخذ منه هذه البيانات وتحللها بناء على الخوارزمية اللي انت تعطي له اياها، وهو يبرمجها بالطريقة الصحيحة ويقدر يتوصل للنتيجة اللي انت تبغاها او على حسب البيانات المعطاة له. في حياتنا الواقعية كيف نقدر ندخل التعلم الذاتي أو هذه الخوارزميات على حياتنا الشخصية بدون كمبيوترات بدون أي حاجة؟ نوعية البيانات المدخلة لنا لها نوعين، حاجة يسموها السوبرفايزد وحاجة يسموها النون سوبرفايزد أو الانسوبرفايزد. طبعا معناته بالعربي السوبرفايزد هي عبارة عن بيانات أنت أعطيته دليل مانيوال خاص فيه تقول له إن البيانات اللي من النوعية هذه حللها بالطريقة الفلانية. لكن إذا كانت بيانات ما عندك التحليل حقها، ما عندك البرمجية حقتها، ما أنت عارف هي كيف تمشي، فلازم تقول له إنه هذه البيانات عبارة عن بيانات ما عندي التحليل حقها، ما أعرف كيف أقدر أحللها بالطريقة المناسبة، فتخلي الكمبيوتر هو اللي يحللها ويطلع لك بالجواب النهائي ويعطيك في النهاية القرار ويحلل لك البيانات بناء على الخوارزميات اللي موجودة عنده. طيب إيش علاقة هذا الكلام كله في حلقتنا اليوم؟ إيش علاقتها في كيف تقدر تطور نفسك بالتعلم الذاتي وبالخوارزميات، وكيف تقدر تخلي الذكاء الصناعي موجود داخل نفسك؟ راح تدخل في عاداتنا اليومية. كيف تقول عاداتنا اليومية؟ على سبيل المثال احنا نتعلم قيادة السيارة، اتعلمنا قيادة السيارة وصرنا نعرف أساسيات القيادة وصرنا دائما نسوي نفس الشيء، لكن ما نفكر انه كيف نقدر نطور مهاراتنا في القيادة، كيف نقدر نضيف شغلات بسيطة بشكل يومي أثناء قيادتنا ترفع من مستوى المهارة القيادية والإحساس باللي حوالينا. على سبيل المثال إذا حطيت في راسك إنك في كل مرة تسوق لازم تركز في لوحات السيارات اللي حوالينك، لازم تركز في نوعيات السيارات اللي حوالينك، إذا حطيت في راسك إنك دائما تركز في الإشارات وتحسب الوقت بين كل إشارة، إذا حطيت نفسك إنه تحاول إنك تتخيل سرعة الناس اللي حوالينك، يعني تقول أنا الحين قاعد أسوق على سرعة 120، يعني من المكان الفلاني إلى المكان الفلاني يأخذني تقريبا عدد الثواني 1 2 3 4، راح أوصل من اللمبة الفلانية لللمبة الفلانية. أنتوا راح تعتقدوا إنه الكلام قاعد معقد شوية وفي تفاصيل كثيرة، لكن زي كذا هو التعلم الذاتي. لما تحط في راسك حاجة إنك ودك تتعلمها ودك تحصل على هذه المهارة، أنت راح تقدر توصل لهذه المهارة بدون ما تنتبه لنفسك. مخك جوة نفسك يقعد يحلل هذه البيانات ويعطي لنفسك النتيجة النهائية بدون ما تنتبه. طيب أعطيكم مثال واقعي ويحصل والكل يشهد عليه. أنت الآن علشان تقدر تحقق أكبر هدف في حياتك، علشان تقدر تنجح في حياتك، 80% من الناجحين في العالم يكتبوا أهدافهم. مو شرط إنه يحاول إنه يسعى لهذا الهدف، مجرد إنه الواحد يكتب هذا الهدف ويعلقه في أي مكان أو يحطه في الجوال إنه والله هذا طموحي أو هذا هدفي في الحياة،
تلقائيا حياتك راح تتحسن. راح تلاقي عقلك اللاواعي يحاول انه يوجهك لهذا الهدف وتحاول توصل لهذا الهدف. طبعا في كثير اجراءات انت تقدر تسويها وتقدر تطور من نفسك بحيث انه تسرع وصولك لهذا الهدف. على سبيل المثال تحاول تحط ايش المهارات اللي تحتاجها وايش المهارات اللي تنقصك وايش القوة والمهارات اللي انت تملكها بحيث انه تقدر توصل لهذا الهدف. يعني مثلا انا تنقصني مهارة الكتابة بسرعة، حطيت هدف انه انا احتاج هذه المهارة علشان اقدر اكون موظف فعال في الشركة واكون ممتاز في الايميلات، فاروح اطور من نفسي من مهارة كتابة الايميلات، احاول اني اطور مهارة التواصل مع الناس، واحاول اني اطور مهارة البرزنتيشن. فانا اذا حطيت هذه المهارات اني لازم اوصل لهذه المهارات ولازم احققها واكتبها، تلقائيا راح تلاقي حياتك وطريقة تفكيرك تتغير. لازم تدخل المعلومة هذه جوة مخك عن طريق عينك او عن طريق اذنك او عن طريق احساسك. لازم تدخل هذه البيانات لمخك. فبعد ما تدخل لمخك، مخك راح يسوي لها معالجة، راح يحاول انه يسعى ويوصل لهذا الهدف عن طريق المهارات هذه اللي انت كتبتها. فتلقائيا راح تلاقي حياتك تتغير شوية شوية. انا اعطيتكم مثالين بسيطة فقط، لو ندخل لأمثلة مرة كثير. مثلا تقول والله انا حاب اني اكون انسان اساعد زوجتي في البيت، احاول اني اكون اعرف انظف الصحون، احاول اني اكون انسان مرتب، احاول اني اكون إن حياتي كلها تكون دائما مرتبة، احاول اني اكون المكان اللي اجلس فيه دائما يكون مرتب. اذا انت حطيت في نفسك انك انت ان شاء الله راح تسعى لهذا الهدف، تلقائيا راح تلاقي مخك دائما يعالج هذا الشيء، راح تلاقي ضميرك يتحرك، راح تلاقي الناس اللي حوالينك راح تحس نظرات الناس اللي حوالينك تتغير. شوية شوية راح تقدر توصل لهذا الهدف تلقائيا. وراح تقول أحمد قالها، راح تشوفوا راح تصير قدامكم. جربوا الآن، من اليوم الآن وانت تسمع لهذا الفيديو، اكتب أهدافك في حياتك، اكتبها على ورق، حرك يدك بإحساسك بيدك بإذنك، حاول تسمع، اكتب الهدف حقك. وبعدها حاول تكتب ايش المهارات اللي انت نفسك تتملكها، ان كانت مهارات في كرة القدم، ان كانت مهارات في كتابة سرعة اليد، إن كانت مهارات في التحدث، إن كانت مهارات في التواصل اللي يسموها الذكاء العاطفي أو الذكاء الاجتماعي. كل هذه المهارات تقدر توصلها إن شاء الله إذا كتبت. ابدأ واكتب الآن، اكتب أهدافك واكتب مهاراتك، وهذه راح تكون الخطوة الثانية بإذن الله علشان تقدر تصير روبوت. وبكذا أنت تكون حطيت نقطة بسيطة في التعلم الذاتي أو الذكاء الاصطناعي داخل عقلك. وراح ندخل إن شاء الله في كيف تقدر تستخدم الخوارزميات وتدخلها في عقلك، وكيف تقدر تخلي الخوارزميات هذه بأعلى كفاءة ممكنة وتحسن من مهاراتك الأخرى. نكتفي اليوم إن شاء الله بهذه الحلقة، ونكتفي من هذا القدر من المعلومات. سووا اللي قلت لكم عليه، ولا تنسوا طبعا السبسكرايب، ولا تنسوا اللايك، وسووا شير لأحبابكم عشان يستفيدون إن شاء الله وتشجعوني، وأعطيكم بإذن الله أفضل المستجدات لهذه الحلقة كيف تصبح روبوت. نراكم على خير إن شاء الله، مع السلامة.